السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا جماعة الخير، أمس زي كل يوم في حياتي قاعد أضيع وقتي على اليوتيوب، قاعد أقلب في الصفحة الرئيسية وفي الشورتس وفي الأمور هذه. المهم طلع لي مقطع في المقترحات، كان هذا المقطع بعنوان صار يمديك تسولف بتعليقات اليوتيوب. المقطع كان ليوتيوبر اسمه سيلز. بالمختصر المقطع كان قصير ولكن تكلم فيه على جانبين. أول جانب اللي هو كيف إنه منصات السوشيال ميديا زي التيك توك أو زي الإنستغرام أو ممكن أي شيء ثاني اعتمدت حركة إنه أو ميزة إنه تستطيع إنه تسوي صور أو تعلق بصور تحت المنشورات وتحت الفيديوهات أو تحت الأمور هذه. وتكلم كيف إنه يعني أعطت نوع جديد من التفاعل، فعليا رفعت التفاعل. صار بمجرد إنك تدخل التعليقات يعني على طول تفرض ضحك. أكيد إنه أغلبيتنا نتفق مع الكلام هذا. بعدين بدأ يتكلم على إنه اليوتيوب يعني إلى الآن نايم أو صار ممل، أو يعني التعليقات صارت مملة بالأصح. وكذلك هو نزل مقطع ثاني تكلم فيه عن هذا الموضوع بالمختصر. فكمل كلامه وتكلم على ميزة جديدة تقريبا اللي هي إنه صانع المحتوى يرد باستخدام مقطع صوتي داخل الكومنتات على متابعينه، وذكر إنه الميزة ما وصلت للكل ولا إلى آخره. أنا طلعت براس فكرة دحين، أنا ليش ما أسوي الميزة بنفسي؟ أنا ليش ما أروح أسوي ميزات لليوتيوب بنفسي أتصدق عليهم، بحكم إنهم الظاهر إنهم كسلانين ما يبغون يشتغلون. والله ما أدري عنهم. حيجيني واحد دحين حيقول لي إيش؟ حيقول لي طيب أنت إيش دخلك في اليوتيوب؟ الشركة ذي يعني الشركة هي اللي المفروض تسوي الكلام ذا، أنت مالك شغل، أنت وخر بعيد. حقول لك أوكي يا عزيزي المتابع، أوكي ممكن كلامك صح بس مو دائما. في حركة طلعت براسي ممكن إنها تسمح لي إني أسوي أو أفتح باب لشكل تعليقات جدا جديد وجدا يعني رهيب بالأمانة. يمديك تنشر صور، يمديك تنشر أشياء جدا كثيرة. ما هحرق عليكم، بخلكم مع المقطع إلين تعرفوها إن شاء الله. طبعا قبل أبدأ لكم بالفكرة وأشرح لكم كيف سويتها أو ليش سويتها أو يعني من وين سويتها بالضبط أو كيف هي شغالة، لازم تعرفون شيء بسيط أو لازم نعرفكم على حاجة بسيطة كذا تقنيا نوعا ما، أو مو تقنيا مرة، شيء بسيط. يا جماعة الخير في البرمجة في حاجتين مختلفتين. في لغة برمجة اللي يمديك تبرمج فيها برنامج أو تكتب فيها كود، يعني برنامج يسوي شيء معين، سكريبت يسوي مهمة معينة. وفي شيء ثاني اسمه لغات الترميز. لغات الترميز هذه يا جماعة الخير صرها أو الشيء اللي هي تسويه إيش هو؟ بالمختصر إنها تبني لك هيكلية للنص. كيف يعني؟ يعني على سبيل المثال عندك أمثلة على اللغات الترميز زي HTML، XML، وكمان ضيف الحلقة هذه أهم واحد اللي هو المارك داون. HTML أتوقع أنه تقريبا كلكم سمعتوا فيه، اللي هو نفس اللي تهيكل فيه هيكلية الصفحة الأساسية، اللي تكتب فيه هيكلية الصفحة الأساسية حقت أي موقع تقريبا في العالم. مو تقريبا، لا كل شيء، كل مواقع العالم شغالة ب HTML كشيء أساسي. في إضافات أخرى زي KSS، زي جافا سكريبت، زي كذا، هذا أشياء ثانوية، لكن الأساس هو ال HTML. طيب للحين إحنا ما فهمنا إيش معنى ترميز من الأساس. لغات الترميز يا جماعة الخير تسمح لك إنك تسوي هيكلية زي ما قلت لكم. كيف يعني؟ مثلا تحدد هذا عنوان وهذه صورة وهذا نص عليه خاصية بولد مثلا، وهذا مثلا نص عليه خاصية خط مائل مثلا. هذا كود برمجي، هذا كذا. فكل شيء يتم تنسيقه مع بعض وعرضه بطريقة بصرية كويسة. ولغات الترميز طبعا كل واحدة تستخدم لاستخدام معين ومختلف عن الثانية. زي ما قلت لكم HTML تستخدم هيكل صفحات الويب. عندك مثلا XML تستخدم ممكن لتخزين البيانات. عندك ضيف الحلقة أهم واحد يا جماعة الخير اللي هو المارك داون. المارك داون هذا غالبا يستخدموها المبرمجين عشان يكتبون الدوكيومنتيشن أو التوثيق تبع البروجكت. كيف يعني؟ يعني يكتب لك شيء بسيط يشرح فيه البروجكت تبعه، كيف تستخدم البروجكت حقه عبارة عن إيش، يكتب كل الكلام هذا فيه. وكأنه ملف وورد، عندك صور، تنسيقات، جداول، أشياء كثيرة تشرح فيها مشروعك بطريقة حلوة. تقريبا هو مشابه جدا لل HTML، لكن ما عندك حرية جدا كبيرة. وطبعا عشان تكونوا عارفين كود المارك داون أساسا يتم تحويله إلى كود HTML عشان تقدر إنك تعرض على المتصفح أو على أي شيء ثاني. يعني هذا الأساس الغالب في أغلب الأماكن. ممكن أنت الآن بديت تتوتر، تحس الموضوع تقني بزيادة، الموضوع يعني أوكي شوية كبير. لا يا جماعة الخير، الموضوع جدا بسيط. بعطيكم أمثلة كيف تكتب كود مارك داون. يا شيخ ممكن أعلمك هو دقيقة واحدة حرفيا. تبغى تسوي عنوان مثلا كبير، هاشتاج ثم فراغ ثم اكتب العنوان تبعك. تبغى تسوي عنوان أصغر بشوية، هاشتاجين ثم فراغ ثم العنوان أصغر بشوية، 3 هاشتاجات، وهكذا. تستطيع إنك تكتب إلى حدود تقريبا 6 هاشتاجات، من هاشتاج إلى 6. هذا يستخدم للعناوين. طيب تبغى تسوي مثلا خط وتسوي له خاصية إنه النص يكون عريض أو بولد، بكل بساطة اكتب اللي تبغاه وحط في البداية نجمتين وفي النهاية نجمتين. بس تبغى تسويه مائل مثلا، حط نجمة في البداية، نجمة في النهاية.
بس شكرا لك. أهم تنسيق إحنا راح نركز عليه في ذي الحلقة اللي هو تنسيق الصور. كيف إنك تسوي صورة أو كيف إنك ترفق صورة داخل كود مارك داون. بالمختصر علامة تعجب ثم 2 أقواس مربعة مغلقة على بعض، مو لازم إنك تكتب فيها شيء، ثم قوسين عاديين. القوسين العاديين هذه يا جماعة الخير راح تحط فيها رابط الصورة المباشر. كيف يعني؟ راح تروح بجوجل مثلا، تختار أي صورة تبغاها، كليك يمين، كوبي اميج لينك، بس هذا رابط الصورة المباشر. راح تروح تحطه تسوي له لصق وبس كذا عندك كود مارك داون يعني الصورة. طيب خلصنا وشرحنا المارك داون وختمنا الموضوع ذا، فهمنا المارك داون، فهمنا كيف شغال، فهمنا ليش استخدم. ايش دخل تعليقات يوتيوب؟ في ميزة يا جماعة الخير في متصفحات الانترنت اللي هو الشيء الطبيعي اللي انت راح تدخل عن طريقه الى يوتيوب يعني فالميزة هذه يا جماعة الخير اللي هي الاكستنشنز. الاكستنشن يا جماعة الخير هي الاضافات اللي انت تحملها او السكريبتات تقريبا او برامج تحملها داخل المتصفح نفسه. البرامج هذه كلها انها توصل الى بعض صفحات الويب وتستطيع انها تعدل داخل صفحة ويب معينة. يعني مثلا اللي انا راح اسويه اني راح اسوي اكستنشن يشتغل داخل صفحة اليوتيوب ويبدأ يعدل على التعليقات. حتسألني إيش معنى يعدل على التعليقات؟ شوف بكل بساطة راح يشوف إنه التعليق هذا فيه كود مارك داون، مزبوط؟ كود المارك داون هذا مثلا مرفق فيه صورة، مرفق فيه عناوين، مرفق فيه أشياء كثيرة، تمام؟ فبكل بساطة راح يشوف التعليق هذا فيه مارك داون، راح ياخذ التعليق، راح يحول المارك داون إلى HTML. أنتوا عارفين طبعا ال HTML هو الأكواد حقت الأشياء اللي جوة المواقع والأشياء اللي تنعرض على الويب، فراح يحولها إلى HTML ثم راح يعرض الكلام هذا مكان التعليق القديم. وكذا التعليق بدل لا يكون مجرد نص وأكواد غير مفهومة راح يصير كود منسق باستخدام المارك داون ومعروض بال HTML وفيه صور. هذا أهم شيء، فيه صور. طبعا سويت الاكستنشن هذا يا جماعة الخير. حتسألوني كيف سويتها؟ والله شوفها، هو الخطة كانت إني أدخل على شات جي بي تي أقول له علمني كيف أسوي اكستنشن، بس بالغلط طبعا. قلت له سوي لي اكستنشن، يعني أنتوا عارفين كيف كلمة واحدة ناقصة يمكن بس يعني. فيعني بالغلط سواها لي اكستنشن كامل واخذته وسويته خلاص استخدمته بس على العموم للأمانة برمجة الاكستنشنز طلعت أسهل من اللي توقعته. يعني يمكن مجرد ملفين يعني بس وخلاص. الموضوع جدا سهل والله العظيم، يمديكم تبحثون عنه. إذا كنت أنت مبرمج وتتقن لغة جافا سكريبت الموضوع راح يكون جدا بسيط بالنسبة لك. المهم نرجع لسالفتنا. الكود حقي كان بالمختصر يشوف التعليقات، يبدأ يشيك على التعليقات اللي موجودة داخل الصفحة أو المعروضة داخل الصفحة اللي أنا فيها واحد ورا واحد. طبعا يا جماعة الخير في شيء بسيط نسيت إني أذكره. بالمختصر عشان السكريبت تبعنا يتعرف على التعليق على إنه تعليق يحتوي على أكواد مارك داون، فلازم إنك تكتب كلمة بسيطة أو كود بسيط في بداية التعليق. إيش هذا الكود؟ اليوم بالمختصر $، يوتيوب شرطة تحت MD. إذا كتبت الكلام هذا في بداية التعليق الاكستنشن راح تتعرف على هذا التعليق على إنه هذا عبارة عن كود مارك داون، فلازم إنك تأخذه وتبدأ تحوله إلى HTML وتعرضه في مكان التعليق القديم. وبس يا جماعة الخير هذا هو الفكرة. على طول نجحت، يعني ما أخذت مني وقت، حرفيا أسرع برنامج أسويه أو أتعامل فيه في حياتي. يعني فعليا ما أخذ مني أي وقت، فإنه شات جي بي تي اللي كاتبه لي يا شيخ. بس يعني مع ذلك الكود اللي تنكتب من شات جي بي تي ما هو دائما تشتغل، تحتاج إنك تقعد تعدل عليها، تحتاج إنك بس هذا على طول سبحان الله. المهم إذا تبغى أنت تجرب الكلام هذا بالمختصر على نفس الأشياء اللي علمتها لك بالفيديو، تقدر انك تنزل تحت تكتب تعليق بنفس الطريقة هذه ونشوف تعليقاتكم، مو مشكلة. وللناس اللي عندهم متصفح كروم أو متصفح إيج مبروك، أنت تستطيع أنك تحمل هذا الاكستنشن. كيف حتسويه؟ بالمختصر حتدخل على الرابط اللي في الوصف، حيوديك على صفحة البروجكت في موقع جيت هاب، راح تلاقي في شرح كامل كيف انك تستطيع انك تحمل الكلام هذا من الاساس. هيقول لك انه تدخل والله على مكان كذا اللي هو كروم اكستنشن او ايج اكستنشن، بعدين راح تحمل السكريبت، راح تاخذ المجلد هذا وراح ترفعه بطريقه معينه وبس. لو اتبعت الخطوات هذه كلها كويس مزبوط خلاص انت الان حتشتغل معك الصور في التعليقات وبس. اهم شيء يا جماعه الخير لا تنسون تشاركونا بعض من تعليقاتكم بنفس الطريقه هذه يا جماعه الخير. بس أتوقع كذا يكون خلصنا. ممكن يجيني سؤال مهم يا شيخ، يعني أنت كل مرة تسوي لي أفكار ما لها داعي. الأمانة الفكرة هذه ممكن يكون لها داعي، ممكن طبعا الفكرة كلها ما تتمحور حول الصور بس، الفكرة تتمحور حول أكثر من شيء. يعني على سبيل المثال أنا الآن قاعد أتابع كورس برمجي على سبيل المثال، فيمديني أنا والأستاذ مثلا أو أنا والشخص اللي يشرح الكورس هذا نكون محملين هذا الاكستنشن. فبالمختصر
مثلا إذا حاب ياخذ مشاركاتنا أو مثلا التطبيقات العملية اللي حسويناها على هذا الكورس أو على هذه الحلقة من الكورس بكل مختصر، إذا عندك الاكستنشن يمديك تدخل التعليقات تكتب كودك البرمجي بحيث إنه ينعرض على تنسيق كود برمجي فعلي، فبس يطلع عندك بشكل كود مرتب. كذلك يطلع عند اليوتيوبر اللي ناشر الكورس بطريقة مرتبة، يمديك تحط صور للنتيجة مثلا اللي طلعت لك، يمديك تحط أشياء زي كذا إلى آخره. فممكن له فائدة من الناحية العملية، الله أعلم يعني. هو بس أظن كذا وصلنا إلى النهاية يعني. بس يعطيكم الف عافية. الفيديو الماضي حرفيا ما جاب شيء يعني. تخيل أول مقطع نزلته جاب 1200 مشاهدة يمكن، مع ان القناة يمكن جديدة ما فيها شيء. الفيديو اللي قبل الفيديو اللي بعده يعني فمن كيف 100 مشاهدة بس. لا يا شيخ. على العموم المقطعين موجودين قدامكم الآن، تبغى تتابعهم تابعهم، ما تبغى تتابعهم والله براحتك يعني. ايش اسوي لك؟ مع السلامة.